البلوغ المبكر ولا لا بيبرتي بريكوس هما كيما تنعرفوا لي سين دو بيبرتي هما لي رègles لا بيلوزيتي اي لو ديفلوبمون دي سان c'est-à-dire voilà les règles en général تيجيو à partir de 13 14 15 ans ولكن ممكن دابا حاليا ولينا تنلقاو دي بيتيت جون اللي تيجيهم à l'âge de 9 ans 10 ans 11 ans au point بانهم تيتخلعوا بان تيجيو الدم دونك ممكن تمشي عند ماماها تتبكي il y a du sang et tout ça ولا les seins ça se développe précocement le développement ديال le sein كما تنشوفوا دابا لي كوليج تبارك الله بنيات صغار ولكن تتبان لك فاخره دونك سي اسكو سي لو سوسيو اسكو سي لي برودوي شيميك اسكو سي عالم العولمه اسكو دونك il y a un changement ديال هاد لي سين دو بيبرتي كوم العكس هو البيبرتي طارديف حتى هي كاينه حتى هي تجي مؤخرا Donc, les signes, ça intervient, c'est des signes en rapport avec les hormones. Donc, c'est-à-dire qu'il y a un développement hormonal. Donc, les ovaires, le mabit, le sida ou le fatat, ne se développent pas. Donc, il y a la sécrétion des hormones, d'où les règles ou les seins, ça se développe ou les pilosités tibano. التشخيص يكون سريري غالب الاحيان الام تجيب الفتاه ديالها تقول لك سي بيزار جاوا لي غايك قبل من الوقت ولا لي سان ديالها ديفلوبا دونك هنا ما تيكونش فريمون التشخيص يكون تشخيص سريري بليكوغرافي وبعض المرات ندوموندي ان بيلو هرمونال لحقاش كاين اورام ولا تيمور سيريناليان ولا تيمور فيتال اورام طفوليه اللي تكون في المبيض ولا تكون في السيرينال اللي ممكن تعطينا مثلا الزغاب ولا البوال تيطلع دغيا ولا لي سين دو بيبرتي تيكونوا سابقين الاوان مي غالب الاحيان تيكونوا ان بيبرتي كي نورمال فيزيولوجيك ولكن لابالنا علامات ديال ليرزيتيزم سيتادير البوال بزاف ولا هذا وكاين ان ديفلوبمون اللي كبير سيدا تتبان لك طوالت ولا غليظه بزاف لهذا من الاحسن ندومونديو ان بيلو هرمونال باش نتاكدوا بان ما كايناش ان كوز اخرى اللي سبب اخر لي فاكتور ديكلونشون باش تجي هاد لا بيبرتي دونك سي ان بيبرتي كي جيست فيزيولوجيك. كاين اللي تيجيهم بلوغ مبكر مثلا لي راجل تيجيو قبل ومن بعد تيحبس واحد 6 موا ولا 8 موا وتيحبسوا من بعد باش يرجعوا هنا الامهات ولا الاباء تيخافوا على البنات تقول لك عندك يكون شي مشكل سي فري الفو اليميني جيس ان كيس لوفير لا ما كانش كيس لوفير سي عادي لا ماتوريتي لحقاش من الفوق ايبوتالامو ايبوفيزير من الدماغ افيك لوفير تدار وبعض المرات هذاك لو فيدباك بين لوفير وبين الدماغ تيحبس ولا هذا تيكون ان بيرتيرباسيون من بعد عاد باش تيجيو لي راجل ودي فوا لي راجل عندنا جون دي فوا تيجيو ما تيبغوش يحبسوا دونك هنا لي فامي يسانكيات دونك هنا تنسولوا اسئله بعض المرات تيجي انيمي ديال فقر الدم ولا هذا دونك هنا خصنا نسولوا البنت ولا لا مامون ديالها واش تدوز بالدم شي بلاصه اخرى من لي جونسيف ولا لو ني ولا هذا دي فوا il faut penser à des maladies hématologiques ديال لو سون تنديروا ان بريز دو سون باش نشوفوا عندك يكون هيموفيلي ولا ان ديفيسيت اون فاكتور دو كواغيلاسيون اللي قلال ولكن كاينين ممكن هاد لي ريغل ابوندونت ولا هذا تكون السبب ولا ديال لو سين دابيل ديال هاد التشخيص ديال هاد الامراض. النصائح اللي نكونوا سيتو الامهات مع الفتيات هما يلفوا لي غاسيغي ابارتي د واحد لاج 9 10 خاصها تهضر معها بان راه ممكن يجيو لي ريغل باش ما يكونش ان شوك بسيكولوجيك دونك باش لا جاوها لي راجل تكون مستعده وعارفه اشنا هما لي راجل دونك دير لها ان بسي كور دو سيونس ناتورال ومن بعد ديك الساعه فاش يجيو ديك الساعه تتكون كانوا نورمال راسي نورمال سينو تتكون واحد لا كونسلطاسيون افيك لو ميدسان جينيكولوج ديالها وتعطيها نصائح الكافيه باش تاع هذيك الفتاه ممكن تتابع دراستها بدون ستريس.